لطالما كانت الطبيعة أكبر عدو لأي جيش يريد الغزو. 97 ألف جندي سويدي انهزموا شر هزيمة في معركة بولتافا عام 1708. 680 ألف جندي فرنسي بقيادة نابليون بونابرت أرادوا غزو روسيا عام 1812، ولكن لم يعد منهم إلى باريس سوى بضعة آلاف. مليون جندي ألماني وإيطالي وروماني ومجري فتكت بهم الأمراض وأعطبت آلياتهم في معركة ستالينغراد عندما حاول هتلر غزو روسيا عام 1943. تاريخ طويل وهزائم كبيرة، ولكن ما هو سر الطبيعة الخفي الذي كان أكبر حليف لجيوش الاتحاد السوفيتي على مر العصور؟ قبل أن نعرف ذلك وقبل المشاهدة، نتمنى أن تدعموا مجهودنا بالاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد على قناة أشياء لا تعرفها. الشتاء كان كارثتنا، أصبحنا ضحايا الطقس الروسي. هذا ما قاله القائد الفرنسي الشهير نابليون بونابرت لزوجته عندما عاد من روسيا منهزما، فجنوده لم يقتلوا بمواجهات مع الجيش الروسي آنذاك، بل فتك بهم البرد القارس عندما أرادوا الوصول إلى موسكو، فدفنوا تحت الثلج وعاد من تبقى منهم منهزمين أمام شتاء روسيا. هذا هو السلاح الطبيعي الذي تمتلكه روسيا، يدفن أعداءها ويكون حليفا لها. فإذا أردت غزو روسيا عليك بجنود مدربين في القطب الجنوبي ليتحملوا جليدها القاتل. التاريخ يعرف الدور الذي لعبه الشتاء القارس في صد الغزو السويدي على روسيا عام 1708، وفي عام 1812 عندما حاول الجيش الفرنسي بقيادة نابليون بونابرت غزو روسيا، فالبرد القارس فتك بالجيش الفرنسي لدرجة أنهم أصبحوا عاجزين عن الانسحاب والعودة إلى الوراء، ما جعلهم ضحية الثلوج والجيش الروسي المدرب على البرد. أما في الحرب العالمية الثانية وفي معركة ستالينغراد التي مثلت التحول المحوري في تلك الحرب، فشهد العالم انتكاسة هتلر الذي أعماه غروره عن رؤية برد روسيا، فدفع بجيوشه للهلاك تحت الجليد الروسي. مشاهد الجنود يموتون مرضا وبردا لن تنسى وستخلد في ذاكرة التاريخ. حوالي 740 ألفا بين قتيل ومفقود وجريح، بينهم 91 ألف أسير، 900 طائرة، 1500 دبابة، 6000 قطعة مدفعية، كلها دفنت تحت الجليد. إليكم هذه المفارقة العجيبة: في الحرب الروسية على أوكرانيا قد يغدر البرد بجيش روسيا ويتسبب بهزيمته على حدود كييف، بالرغم من أن الجيش الروسي مدرب على القتال تحت درجات حرارة منخفضة تصل إلى 30 درجة تحت الصفر، إلا أنه هذه المرة قد ينقلب البرد ضد روسيا. فمنذ أيام تشير صور الأقمار الصناعية إلى وجود رياح قوية وباردة تتحرك نحو العاصمة الأوكرانية كييف، وذلك مع توغل الجيش الروسي في أوكرانيا. تلك الرياح قد تتحول إلى كومة من الآليات الروسية المتجمدة، فتوقعات الطقس في أوكرانيا تشير إلى رياح باردة قادمة من القطب الشمالي، وقد تتجمع كلها في كييف من الشرق، وستصل درجة الحرارة إلى 20 درجة تحت الصفر، ما سيؤدي لعجز الجيش الروسي وقطع إمداداته وتجمد آلياته، وسينتهي به الأمر فريسة سهلة للطائرات الأوكرانية. هكذا سينقلب السحر على الساحر، فربما يتحول البرد من حليف وثيق لروسيا إلى عدو فتاك وصديق للأوكرانيين.
فما رأيكم متابعين الأعزاء؟ هل سيستسلم الجيش الروسي أمام البرد القارس ويعود أدراجه إلى الوراء؟ أم أن بوتين يعرف تاريخ ما حدث لأعداء روسيا جيدا وقد حسب حساب هذه الظروف؟ شاركونا بآرائكم في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل جرس التنبيهات لتصلكم كل المستجدات على قناة أشياء لا تعرفها.